وشو اللي تفوز يعني؟ شو اللي تفوز؟ ولك انا ومرتي راح نكفي الملف بالتيك توك كل اليوم. والله اذا بدي يا دعبول باخذ عليك الجوله. ولك وفشطت عينك ولك. يلا خليها بدك دي المرة. يا الله دعبول ولك هواي وحياة صاير عينك تصيح غير انت. دقي خشوم، واذا مش دقي خشوم ما بدي اياها. طب اسمع، شباب! عينك على سكوري، عينك. اطلعوا لي فيها. يلا control وزع شوكولاته على الشباب، يلا. يا شدوا يا جماعة. ولا بالله عليكم يا جماعة، بدنا الجولة. يلا. وين طيري؟ يلا خذ خصم الجولة. بطاطا. عينك على score. Score لما عينك على تقدم score يا دعبول. اسكتي، الله يرضى عليك اسكتي. وهذا Okay يلا ها. صح يا ضحى. دعبول. إيه. اريد اسالك فد سؤال. اسألي. انت ليش انسان عصبي وهواي تصيح؟ ليش يا دعبول؟ بدك اكون رايق؟ طبعا لازم. انا لما اشوفك بروق. يا عمري انت من زمان بتعرف ان انا الكلام الحلو ما يثمر فيني، صح؟ تدري صح؟ مش عارف يا لولو. ضحى. والله بعرف يا برغوثي، بس بهايط على الله يجي حدا. يعني ما اتغزل فيك يعني؟ مو احنا، مو انت daddy، احنا متفقين انه انت daddy. انا daddy؟ ايه شو نسيت؟ خلص صرت تحكي معي. هبه ايش مالك انت؟ هبه ترى ليش ما احكي وياك؟ دعبول بعد daddy؟ ايه هو بابي، دائما اقول له بابي. هو من زمان متفقين على هذا الموضوع، بس ما ادري ليش غير رايه. بلكي صرت زوجي. دعبولي بالك upgrade، مو كل مرة. انت تعرف انه حلم ابليس بالجنة، صح ولا لا؟ حلم ايش؟ ابليس بالجنة. تدري ان انا وانت مستحيل نتزوج، وان انا وانت اصحاب ومتخاوين. ليش يعني انت حاط براسك زواج ورسمية؟ قولي له احبك زي اخوي خلص الصغير. ما بدك، خلص لبلاش. طبعا احبه زي daddy، احبه زي اخوي. هو يدري انا ايش كثر احبه واغليه، صح ولا لا يا دعبول؟ لا لا مش صح. وش اللي قلبت علي؟ لا مش صح. Okay Guys, I need جحفر. دعبول ارجع ارن لك على اللي كانت. يلا قولوا ال plan. ولا ترجعي، وطز على البنات كلهم، طز عليكم انتوا الثلاث. طز على بنت، وطز على كل البنات في ال live، وعطز عن طز كل طز بخص بنات. انت كمان. طز لكل البنات، طز عليك كل طز عليكي، وطز على البنات، وطز على اللي بيتجوز، ويفضح عرض كل واحد بده يتجوز. يا اخي حلوا عنا، كل واحد زي اخوي. وهاي طز عليكن، والله طز عليكن. كل شيء بنات بنات، طز على البنات، طز على البنات، طز على البنات يا زلمه، طز عليكن. واحدة تقول للثانية طز عليكن كلكن، وطز عليك وعليها. ينعن عرض اللي ترككن، والله. أنا؟ انطم. تدخل لي بنات بعمل لك قلق. ما طالع والله ولا بنت ولا مع تيك توك، والله والله والله. طب ولا ليه؟ كل واحد رافع خشمه زي هيك، طز عليك انت وياها. قسما بالله بتطلع بنت لبعضها. طز عليك، انزلي، طز عليك، يلا انزلي، انزلي، يلا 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 يلا. لا تلعبني مع بنات، الله يرضى عليك، لا تلعبني مع بنات. انا بلعبش مع بنات، الله يرضى عليك. ممكن بلعبش مع بنات؟ طب لا تلعب مع بنات، ليش تغلط علي انت متخلف؟ تمام. لو سمحت تنزلي. يا معفن. حقك علي بينا. ايش تقول؟ يا كملي تليفونك، يلا كملي مع ال baby تاعك. اكيد ابو ما فضحتنا دعبول. عبسي بالله عليك لا تطلع لي ولا بنت، قسما برب العزه واصله معي لهان، ولا طايق ولا بنت، قسما بالله. ليش طيب؟ مين زعلك؟ ليش شو بي؟ يا زلمه كل واحده بترفع لي خشمه زي هيك يا زلمه، بابا بابا عن الضياق هسه يا رجل. ايوه شباب والله غير شباب، والله لا طلع مع صور وشباب، والله بنات ما بطلع. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. هلا عبسي، اخبارك دعبول؟ هلا حبيب قلبي المصيبة، هلا والله. زي الخرا. من ساعة يقولون انحضرت عبسي. والله رجعت، رجعت الحمد لله، رجعت. يلا الحمد لله. بس هيك. وين النبي رابع يا اخوان؟